هلا كنت متودد اقول هالجملة ولا لا، بس خليني اقولها معلش ضحككم شوي. اذا كان عندنا 100 مقاتل في سوريا حيصيروا 200، واذا كان عندنا 1000 مقاتل في سوريا حيصيروا 2000، واذا عندنا 5000 مقاتل في سوريا حيصيروا 10000. واذا احتاجت المعركة مع هؤلاء الارهابيين التكفيريين أن أذهب أنا وكل حزب الله إلى سوريا، سنذهب إلى سوريا، سنذهب إلى سوريا. اللي بتقصر تنورة، اللي بتقصر تنورة، تلحقها عيون الشباب. هي بحالها مغرورة، هي بحالها مغرورة. اللي بتقصر تنورة، اللي بتقصر تنورة، تلحقها عيون الشباب. وهي بحالها مغرورة، وهي بحالها مغرورة. لبق للكعب العالي، هوا غربي وشمالي، تنورتها شبر ونص وبلوزتها بتلالي. المدخ بتمشيتها عم تعلى تنورتها، غارت منها امواج البحر وجنت لما شافتها. شوفت رد الشايب شف والختيارة فرفورة، والختيارة فرفورة. بتقصر تنورة، ليه بتقصر تنورة؟ قصر ما بيهمنا لا بيه ولا إنا، حرص قلب الشباب ولو دابوا آخر همنا. كل ما وطوا وبتعلق كله بيصرخ يا دله، الله بتوقف القلوب ريتك تسلم هالطلة. تمشي الموضة هي، هي حلوة ومعزورة، هي حلوة ومعزورة. تلحقها عيون الشباب. هي بحالها مغرورة، هي بحالها مغرورة. الدنيا ماروش علانة، هي ما الناس قلانة، تنورتها عالميلين، ليلي بتحاكي التاني. تمشي وبتهز بخصرة كأنها ملكة عصرة، وبلوزتها ما للزوم مثل ارباعة مختصرة. حقي عقاب اللهاب، مش حقي عالتنورة، مش حقي عالتنورة. تلحقها عيون الشباب. هي بحالها مغرورة، هي بحالها مغرورة، هي بحالها مغرورة. هلا مرقت.